اليوجن ال 25 شكل جديد، شنو شدينا لها مقابيل الشادر الاصلي. طبعا 24، 25، 22 كله موجود، بس هذا شكل جديد. ارضيات رزلان ام الطباقه اخوان، على الطباقه الاصلية مال السياره. شوف هاي الطباقه تقعد عليها طق، هاي ارضية رزلاين ام الضمان. غلاف استيرن خياط، شوف التفاصيل مال الخياط الاستيرن بهاي الطريقة. وعندك الخانة الخلفية هسه نصور لكم اياها. هاي تجي على طول اخوان، باوع تجي على طولها، يعني هسه عندك امامي وخلفي، والخانه الثالثة مالتنا مفروشه على طولها، والصندوق اختياري تقدر تاخذه او لا حسب انت اللي يعجبك يعني. عندك القاعدة هذه مال الخانة والصندوق حسب الاختيار. طبعا هذه تذكر اسم وموديل السياره، واحنا نقول لك موجود لها ارضيات لو لا، يعني مو بس اليوجن، لا، سبورتج، توسان، سورنتو، تاهو، كاديلاك، اللاند كروزر الحديث، البرادو، اغلب السيارات هذه الرزلاين. شوفوا خاف ما شفتوها بال شو اسمه، هذه تجي قالب خاص، ارضيات، ماسحات، منظفات، معطره، شنو تريده موجود داخل الشركة وتدللون وحياكم.